دكتور أنا مدمن أدوية، من غير هيدا الدواء أنا ما بقدر أعيش. يعني للأسف وصلت مرحلة ناس إنه هن عم بياخدوا أدوية بفكروا إنه إدمانهم عليها هو إنه مجرد عم بياخد الدواء خلص أنا صرت منيح، وكل ما أنا أصير عندي مشكلة باخد هالدواء بصير منيح. ومن ضمنهم اللي هي أدوية المنومات، الناس اللي إذا ما أخذ هذا الدواء ما بينام. طبعا أنا عم بحكي عن عشرات الآلاف من الناس اللي عم بيعانوا من هذا الموضوع، ولكن أنا بحكم خبرتي بالمجال أكثر من 20 سنة، فحبيت اليوم أختص خاصة بهيدي المواضيع لأهميتها، ولازم نوصل الرسالة قديش هيدي الأدوية ممكن تكون مضرة، ومع الوقت حتورط المدمن على الدواء. ليش؟ لأنه نحن مجرد ما عم ناخذ أدوية ال chemical، ونحن باختصاص.